ارواحوا نديروا اسهل وابن تحلية في ال moule الاسطوري. سلام، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا، اليوم جبت لكم هذه التحلية السهلة البنينه الخفيفه، وزيد على هذا بدون سكر، ما نديروا لها والو سكر، بمكونات موجودة في كل بيت، وتوجديها في وقفه وتفرحي بها وليداتك ودارك ولا حتى راجلك. يعني صراحة بنينه بزاف. نبداو على بركة الله الوصفة. شوفوا البنات، ناخذوا ال moule الاسطوري تاعنا وناخذوا اي نوع تاع كاطو كان عندك في الدار. على بالي كامل تلقاو عندنا نص paquet gâteau ما حبوش ياكلوه ولا هذاك، تجيبيه وروحي نديرو به تحلية. نشمخو هذاك الكاطو تاعنا. انا هنايا شمختو، درت كاس ما ودرت له زوج مغارف تاع كابوتشينو، يعني كان عندي في الدار. انتي حبيتي ديري قهوة وحدها، يعني normal تقدري ديري قهوة سريعة الذوبان تاع نيسكافي ولا يعني اي حاجة تقدري تشمخي بها. تقدري حتى تشمخي بحليب وحده ولا تشمخي بقهوه وحدها تزيدي لها غير شوية ما. كل واحد كيفاه يحب، يعني كل واحد ال goût اللي يحب يستعملو. انا هنا درت هاد ال goût تاع الكابوتشينو مع الماء وجاتني بنينه مع التحلية تاعي، خاطش درت فيها ذوق الكراميل والشوكولا، معناتها تماشات لي معاها وجات بنينه. اللي لحقت حتى لهنا، نتمنى منك حبيبتي تدعميني ب j'aime و commentaire واشتراك في القناة، وتشاركي الفيديو هذا مع صحاباتك وحباباتك باش تعم الفائدة وتدعميني. يعني هذا ما كان طلب بسيط برك باش يطلع لي ان شاء الله الفيديو ويشوفوه اكبر عدد ممكن. هنا نروحوا للكريمه الاولى تاعنا. واش درنا؟ درنا 3 كيسان تاع حليب، حليب عادي، يعني نزيدو لهم 3 مغارف تاع مايزينا، يعني كل كاس حليب تقابلوا مغرفه تاع مايزينا. نخلطوها مليح بارد في بارد. البنات، كل ما ديروا المايزينا خلطوها مليح قبل ما ديروها فوق النار باش ما يجوكمش هذوك الحبيبات وما تتكتل لكمش. نزيدوا لها زوج مغارف تاع flan caramel. انا كان عندي هذا ال sachet الكبير، ماشي هذوك الساشيات صغار، تسمى درت زوج مغارف وقعد لي منه. نخلطوهم مليح بارد في بارد ومن بعد نديروهم فوق النار، نخلطوهم شوية برك هكا قسمه شوية، يتخلط لي هكا الخليط، ياخذ لي هذا اللون، ونعاودو نحوه. نحكمو اي كاطو كان عندكم في الدار، ماذا بيكم يكون كاش كاطو تاع الشوكولا، نقطعو هكا يعني هكا مربعات صغار كامل، ونعاودو نرجعوه فوق النار، نخلوه يعقد ونعاودو نحوه. شوفوا البنات، هنايا بعد ما عقد لي، شوفوا كيفاش يجي. انا عمدا ما حبيتوش هذاك الكاطو يتفتت لي كامل، ما حبيتوش يعني يترحى مع الخليط، حبيتو يقعد هكا حبيبات الصغار. نتوما تحبوا يعني ترحوه كامل مع الخليط، normal، بقاو غير خلطوا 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 bien حتى يترحى كامل. اصلا الكاطو تمتم يدوبك على بالكم. يعني شوفوا هاد العفسة كي درت فيها الكاطو هكا جات مدت واحد البنه، واحد الطعم يعني مختلف تماما على التحليات اللي مداريين نديروهم. جربوها ورجعوا لي بالخبر. يعني حتى القوام تاعها مدت واحد القوام كريمي بزاف بنينه، و même الشكل شكلا يعني ومضمونا، جات ما شاء الله. هنا درنا يعني هذيك التحلية تاعنا درناها في الفريجيدار تبرد، وحكمنا كسرونه واحدة اخرى درنا فيها paquet flan نواره choco عادي، نزيدوا له كاس ماء بارد، نخلطو هكا الخليط تاعنا بارد، ومن بعد نعاودو نديروه فوق النار. كي يغلي لنا ونحسوه عقد شوية نفرغوه فوق التحلية تاعنا اللي تكون بردت، ما ديروهاش وهي سخونة فوقها باش ما يتخلطوا لكمش الكريمات، يعني باش تجي كل طبقه وحدها، ونزيدو نفرغوها من الفوق. شوفوا حبيباتي، انا استعملت هاد les goûts، نتوما تقدروا تبدلوا، تقدروا ديروا fraise، تقدروا ديروا vanille، citron، يعني تقدروا تبدلوا ال goût، ماشي لازم ديروا نفس ال goût اللي درتو انايا. كل واحد واش يحب ياكل. انا ولادي يحبوا ال goût تاع الكراميل وشوكولا، بها درته لهم. هنايا بعد ما دخلتها بردت شوية، نتوما خلوها تبرد مليح مليح. شوفوا البنات، التحليات لازم لهم يبردوا مليح مليح مليح، كل ما تبرد كل ما تجي بنينه اكثر واكثر، فهمتوني؟ même القوام تاعها تشد روحها مليح وتخرج لكم شابه في الشكل. انا شبحتها هنا بكاوكاو effilé كان عندي، انتي باش حبيتي تشبحيها شبحيها، حاجة simple برك، حاجة سهلة، هذا ما كان. هذا مكان، هذه هي النتيجة النهائيه. شوفوا شحال جاتني simple. راكم تشوفوا البنات باللي ما درت فيها حتى قطرة تاع سكر، ما درت فيها حتى مغرف تاع سكر، يعني استعملت فقط ال flan والكاطو. هذا مكان صح ما هي صحية 100%، بصح حنا نحاولوا نقصوا قدر الإمكان السكر ونفرحوا ولادنا. يعني ما جاتش يعني كمية كبيرة كبيرة، جا هكا درت لكم moule صغير تاع تسهروا به مع ولادكم، تقدروا تقسموه حتى على يومين. وهذه هي النتيجة النهائية تاع التحلية تاعنا. شوفوا القوام تاعها شحال شباب، وهنا كانت ما بردتش مليح مليح. اللي عجبتها التحلية تكتب لي في commentaire تعطيني رايها، ما تنسونيش بهداك ال j'aime، ونتمنى كون طبقوها. بعتوا لي ارائكم وبعتوا لي في الانستغرام تاعي، وبقوا على خير.